بسم الله الرحمن الرحيم، صباحات ربي يا سيدي. قطعت لك الماء انا او قطعوا هما الماء. شي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عطي لي مفتاح تاع الارموار باك نحل الروبيني داري هذا. من ارموار هذا؟ تاعك ليك، نحل الروبيني نغسل وجهي. شوف ما تقلقناش صباحات ربي، ما زيدش دير لي انت ثاني هم على روحي، بعدني شوية الله يعيشك، parce que راك كي تقربني نتلي عليك. ما هكذا كيف نعطيك تاع روبيني داري هذا ناي؟ هاك مسكرو باش نغسل وجهي انا. راني عاطي لك داري، وش نزيد نمد لك روبيني داري هذا ثاني؟ هذه دار بلا ماء. والماء لا انا اللي قطعته لك ولا؟ ها شكون اللي يقطعوا ماله؟ يقطعوا هما. مالك ماكش مسلك والله مانيش عارف. الحاج ما تخلينيش نندم اني نط بكري اليوم، مالا الله يسترك نسكروا نغسل باك ونغلقوا ونقلب بالمفتاح. شوف يا عمر انا ما قطعتلكش الماء، انا ما نقطعش الماء في رمضان، هما قطعوا الماء. عمر والله انا نقلبك المفتاح. والله العظيم ما قطعتوش تغمس في هذا، ما نقطعش الماء انا وش بيك هذا؟ راح تهبلني مع صباح ربي ولا؟ والله العظيم غير هذه وقالت لهم رقدوا. رقدوا ولا نضوا؟ كيف ندير دوكا الحاج؟ والله الله يسترك، والله العظيم والله ما نقول لواحد، على بالي انت في حقك ما همش يسلكوا وباطي ما راك وحدك لاصق فيها وانا مني معاك في هذه، بصح انا non انا اليوم عندي شغل لازم نروح نقضيه، نغسل وجهي، نسكر روبيني داري، نقلب لك المفاتح ونروح هنا. ما حسبتني انا قطعت الماء؟ يا وانت تقطع فيها. ما انا قطعت الماء وتكسرني شوية نقطع لك فمك. اي نقول لك ما قطعتش تقول لي قطعت، تهبل فيها مع صباح ربي والله ما نهضرش معاك خلاص، راح نقطع معاك الهضرة. طب امبراطور دوكتا هكذا نرقدوا عليك نوضوا عليك دوكتا. هنينا رواحنا ما حبيش تهني روحك دوك تحوش على العنف دوك ولا كيفاه؟ روح طفل هات جيب لي مية من داركم مرة. يا في قوره يا اخي الشر يمديك كسره. هذا وين تو؟ المهم نقعد نستناها عام ولا طلع قرعه، طلعها للدار. يا طلع قرعه يتنفس عليك حنش ان شاء الله. هذه تربيه تاعك انت، خرجتهم لي هكذا. يعطيك الصحة. واش راك دير هنا؟ واش راك دير هنا؟ واش كنت تعيط مع بابا؟ واش صرا؟ باباك قولي لي الامبراطور. امبراطوره؟ قولي لي زعيم تاع هذا الكون هذا. oui زعيم، oui هو اللي راه معيشك ومعيشني. الزعيم معيشني، مازال تزيدي تهضري هذه معيشة هذه. وش بيك تاني؟ وش بيك؟ هذه تطيشه هذه ماشي معيشة، قطرة الماء عزها علينا تجي تقولي لي راك معيش. معززها عليك، اخدم، خلص الماء، خلص تريسيتي. اوهو زعما انت راكي تخدمي وراكي قطعتي جبب تاوعك، واش دراهم بويك شكون اللي ياكلهم يرحم والديك؟ normalement انا نوض الصباح au lieu لي نحل العين البارده يسيح لي ال jus، ومن جهة السخون يسيح الحليب. يا ماما راه راقد عليهم هكذا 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 يموت ويخليهم. قال لك اللي يعز الماء يموت عمى، بصح معليش. شوف عمر جاية من السوق رافده الغاز على ظهري انا ووليداتي، جايبه القضيان. شوف دخلنا بركة من السمير ديالك، هيا امشي قدامي. يا وروحي برك الغاز اللي راه فيا انا دوك نطرطق عليكم ونشوطكم وكل. روحي ادخل عمر ادخل. يا روحي انا مانيش داخل اليوم نقلبها يا والشمس نقطعها عليكم. دوك انا ولا الانسان العاقل هكذا يصرى له. يا واليوم نخلطها هذاك بويك الحاج الخضر نشوطوكم ما يوليش الحاج لك حل نرحل انا منه. خلطها بالعقل مالها. دوك نشوفوا مالا شكون يبات في الدار. خلطها خلطها تخوفيني. خلطها خلطها. امشي امشي يا واليوم تبات برا. امشي امشي. تحوسوا على العنف، تحوسوا على المشاكل. والله العظيم غير نقلبها اليوم. ما خصنيش تاع المشاكل في الدار، ما كاينش الناس داروني عياط. ماشي خدمة هذه والله ما خدمة. يا وحنا اللي سكتنا ونستاهلوا اكثر. انا ماشي حنا، انت اللي سكتي. كيفاش سكت؟ انا نضل متكابش معاه وانت خاليها خاليها خالية عايش بها كيما تحب انت. انا كي نقول له خانيسك عندي الخطة نتاعي نشوفوا واش ديرني باش نجي نقول لك يا عمر اللي قري انت اللي ترياجي. يا ما كان لا خطه لا والو، بقى العنف درك ما كان والو، ما كانش الهضرة. انا اليوم والله غير مقلبها، انا اليوم خلطها. انا ما بغيتش ندير المشاكل عليه، على خاطر كي جيت انا تزوجت مع ولد نتاعو لقيتك انت قبلني ندير لك القدر ليك، يعني انت اللي décider واش دير. خواف انت خواف. انا زدت عليا. إيه البارح قلت له زدت قطعني تريسيتي نقطع نحرق لك البنوات. مالا راك معايا؟ معلومة. شوف عمر خويا تبغيني الا نديرو تضامن، نديرو تضامن باه تدخلني في الحساب نتاعي، انا ندير لك الخطط، خاطر انا كيما نقولوا نديكسيوني بالقريو، فهمتني؟ ما تبعنيش بالصدور نتاعك، لازم ديرني خطه كيما نقولوا ديرني، على ما ديرنيش جمعية تاع ال quartier، اذا دوك درنا في الحومه جمعية يا bien marché، après نديرو على المستوى تاع البلدية. يعني الاحياء كاع يديروا كيما درت انت، اللي نقول الخطة اللي نقول لك انا. السعيد السعيد، كون نتبعك هكذا نديو القضية تاع الماء تاعنا حنا الامم المتحدة. خلينا يرحم والديك يا دوكا العنف والمشاكل والفوضى والحس. انا اليوم مخلط خارتي هذا مقلبو ونحفر له بير هنا ونحفر له قبر قدامه يقطع عليا الماء. اليوم نتفاهموا عليها. هذه نتاع البير هذه عجبني l'affaire. اذا تبغي نجيب لك زوج تاع الفاس ديرني الحفير نديرو après نطمو ولاد الحومه كاع نديرو التضامن، وهاد الحاج غدا ياكل الدنيا. راه كلنا صاحبي ياكل الدنيا. بس انتم سكتوا له، هيا يد في يد خلطوها اليوم. ادخل عمر، ادخل راك البخس، ادخل. يا والله ماني داخل. ادخل ادخل. خلاص الهضرة. اسمع واش بيه؟ اسمع واش قالت لي دوكا؟ واش قالت لي؟ ادخل ادخل ادخل. شو نقولوا الحوار تسكرت. ايوا تسكرت. عنده الحق، قال لك سكر سكر. خلاص. شوف عمر، ماشي الشيخ اللي قطع، ماشي الشيخ. انت parce que ال robinet راك تروح راك دوشت هكذا. حنا ثاني ما عندناش الماء، والله ما عندي. عندكم عندكم. انت تقول لي والله ما عندي. درك كي جيتني حابطني بالقزان سمعت نتاع la douche. اسمعك تندم. عمر راني نقول لك ادخل للدار. روحي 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 روحي. واش نروح؟ قال لك روحي روحي. شو ما تدخلش روحك parce que اليوم. شوف ما تهضرش مع اختي كيما هكذا. انا نهضر مع اخوك، نهضر معاكم انتم كمل. عمر هدا وين جا العقول ديرني courage شجاعة. صاحبي دير l'avocat يا اخي. صاحبي عنده الحق. حنا اللي رانا مضرورين، انتم ما كومش مضرورين. في الحومه ما عندنا حين نخلطوها. انا نقول لكم بلا قلب برك، يعني كيما ندير les concentrés تاعي. عمر جات تبغي دير لي فوضى، عندي زوج بنوات في السطح نتبرع لك بهم. خلاص هبطهم، اقسم بالله غتندموا. روح روح. هيا طبقوا كاع ولاد الحومه. خلصها غالية يا عمر. خلصتها. انت وياك تباتوا برا اليوم يا عمر. واش غادي ندير؟ امشي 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 امشي. c'est pas normal يقطع l'électricité. البارحة رماني زوج تاع flan chocolat، ما دارنيش البرد، رماني الشوكولا. حاجة والله روحوا عيطوا له الهضرة معاه دوك. بصح بالعقل بالعقل. كون قعدني في الدار télécommande يديرني من الله يروح لي l'électricité. شوف يجي يديرني، يجي يديرني يشوفني مور المغرب، يشوفني سكاتش او دارني هكذا. لا يا سفيان يا سفيان استعمرنا. عيطني عيطني اللي تبغي، ديرني سكاتش، يديرني يجي يديرني coupure، يديرني coupure، يديرني coupure. c'est trop c'est trop تاع عمر. يا وانا من بكري بايت برا، وانا الاستعمار انا مانيش قابل به. لا راح يذلونا والله. كيما نقول لك متى ولا متى هذيك كيما ولادهم كيما كان عنده الحق احرارا. ماشي هكذاك هكا. مانيش حافظها مليح من العشية نجيبها لكم. يقطعوني الماء دوك نديرو جمعية تاع التيمم ندخلوا عليكم l'attaque. انت l'attaque. هيا عمر هيا جيب لي صحابك وانا اللي هنا نستنى كي يجي خاني. حشيش دير حشيش. عاود قول لي تاكل حشيش. امشي هاي هيا خالي هاي. يس سفيان. يا عمر يا عمر ربي يهديك يا عمر. اش نديرو؟ c'est fini والله العظيم غير c'est fini. يا c'est fini ما قبيلة كي شتو مبهدلني. خلاص ما تزيدش تدخل هنا، خلاص c'est fini. شوفي الشيخ واش نديرو؟ نروح نجيبو الشيخ دركا. واش بيه؟ انت شوفي رايح حوسي عليه بنا، وانا جاب لي ربي وقال لي نروح عند ال boucher صباح عند جمال. شوف اللي يلحق فينا اللي صابو يجيبو راح تخرب اليوم. زربه زربه والله غير تندم عليها. ايه d'accord. روح روح روح.